أعتقد أن إسرائيل اليوم بهذا التوغل الذي فعلته هو تثبيت نقاط لها على قمة جبل الشيخ، وقمة جبل الشيخ كما تعلم قمة استراتيجية تشرف على إسرائيل، على لبنان، على سوريا. هذا التمركز الجديد للقوات الإسرائيلية هو يعني صيد ثمين لها صراحة، يعني من ناحية استراتيجية. لا شك أن هذا الأمر سيؤثر كثيرا على الأمن السوري. تدري القيادة الجديدة هنا في سوريا لم تجهز بعد البنية التحتية لتسيير أعمال يومية، فما بالك بمقاربة إسرائيلية سورية. إسرائيل استغلت الفوضى التي حدثت عند سقوط نظام بشار الأسد وقررت التقدم واقتحام المنطقة، على اعتبار أنها لم ترضخ لأي اتفاقية دولية منذ عام 1974 وحتى اليوم، واستمرت في احتلالها للجولان السوري المحتل، واعتقدت أنها بتقدمها في هذه الأيام أنها ستحتل مناطق جديدة ولن يخرجها أحد منها في قادم الأيام. أرجع السوريون التوغل الإسرائيلي ومحاولة فرض أمر واقع في هضبة الجولان المحتلة. نحن نعتبر أي ذرة من الأراضي السورية هي ملك الشعب السوري ولا يحق لأحد مهما كان ومن من كان. هن عم يعبوا الفراغ أنا برأيي هذا، لكن المجتمع الدولي المفروض المجتمع الدولي كله يوقف مع الشعب السوري.